ريمي. مين ريمي؟ ريمي هو الفار المشهور بفيلم ديزني يلي حضر طبق هالراتاتوي الرائع يلي عجب كل النقاد وما حدا صدق انه فار ممكن يطبخ. منشان هيك قررت اليوم انه حضر نفس الطبق يلي حضره ريمي بالفيلم وعلى طريقته المبتكرة. شوفوا معي كيف حضرت طبق الراتاتوي الرائع من الريف الفرنسي، طبق مليء بالخضار والمعادن وطعمته بتاخد العقل. هالطبق ممكن ياخد معكم شوية وقت ومجهود زيادة عن الأطباق يلي معودين نحضرها مع بعض، بس صدقوني النتيجة بالآخر رائعة ومبهرة. تعالوا نحضر مع بعض طبق الراتاتوي مثل ما حضرها ريمي الفارة. أنا ربا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس بهيدي الطريقة منشان يوصلكن إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة. يلا خلينا نبلش. شوفوا كل هالألوان والخضار يلي بدي استعملها بوصفتي اليوم. عندي كوسة، جزر، بندورة، بطاطا، بصل، وشوي من إكليل الجبل والزعتر البري. كمية الخضار رح تختلف بحسب الصينية أو الطبق يلي رح تستعملوه بوصفتكن. هيدا الطبق جدا فلكسبل، يعني ممكن تستعملوا فيه الخضار يلي بتلاقوها متوفرة عندكن ويلي بتحبوها وبتفضلوها. أنا بحاجة أقطع الخضار لشرائح جدا رفيعة، مشان هيك عم بستعمل أداة للتقطيع اسمها ماندولين. طبعا ممكن تستعملوا السكين لتقطيع الخضار، بس هيدا الشي رح ياخد معكن وقت أكتر، وشرائح الخضار مش رح تطلع بنفس السماكة كلياتها مثل بعض، فوقت السوا بالفرن رح يختلف، وطبعا الطبق مش رح يطلع الخضار بقلبه مستوية كلياتها تماما وبنفس الوقت. فاستعمال الماندولين رح يسهل عليكم كتير الشغل، ورح يخلي الشرايح كلياتها تطلع بنفس السماكة وبنفس القياس. الراتاتوي من مدينة اسمها نيس بجنوب فرنسا، ولكن بيشتهر بكل أنحاء الجنوب من البروفانس للكوت دازور لجبال الألب. طبعا الطريقة الأصلية لتحضير الراتاتوي أسهل بكتير من الطريقة يلي عم نستعملها اليوم، بس أنا حبيت أقدم لكم هيدا الطبق بطريقة جديدة وشوي مختلفة وشكله يطلع أحلى على السفرة. من بعد ما خلصت تقطيع الكوسة والجزر والبطاطا، رح أشر الطماطم أو البندورة قبل ما أقطعها. بواسطة سكين عم بعمل مثل حرف اكس على اطراف البندورة منشان يسهل علي تقشيرها فيما بعد. وعندي مي سخنة ورح انقع البندورة لمدة 5 دقايق فقط. بهالأثناء رح ابتدي بتحضير الصوص يلي رح غطي فيها طبق الراتاتوي. عندي حبة بصل وحدة رح قطعها إلى جوانح، وكمان رح ضيف عليهم الثوم المقطع إلى شرائح. لما عادة منقطع الخضار منرمي الأطراف، بس مش بوصفتنا اليوم، مش رح نعمل هيك، ورح خبركن السبب بعد شوي. رح أرجع للبندورة يلي صارت جاهزة عندي تتقشر، ورح أقشرها بهيدي الطريقة. شوفوا بكل بساطة تقشرت البندورة، ورح قطعها بالسكين لشرائح رفيعة. مش رح نقدر نقطع البندورة بالماندرين لأنه البندورة كتير طرية وممكن تتكسر وشكلها ينتزع، فالتقطيع بالسكين رح يكون أفضل حل. وأصلا البندورة من الخضار يلي بتستوي جدا جدا بسرعة. لنعود للصوص تبعيتنا. بقلب طنجرة صغيرة أو كسرول رح حط شوي من زيت الزيتون بحدود تقريبا ملعقة كبيرة أو ملعقتين كبار، ورح أضيف عليهم البصل والثوم يلي قطعتهم مسبقا، وهولي أطراف الخضار يلي أنا عم بحكي عنهم رح أضيفهم فوق البصل وفوق الثوم، وهولي هن يلي رح يكونوا أساس الصوص تبعيتي. ورح حرك الخضار كتير منيح مع بعض لتبلش تستوي. رح ضيف عليهم مقدار ملعقة صغيرة من الملح، ربع ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود المطحون، وملعقة صغيرة من الريحان المجفف، وبستمر بالتحريك. وبعد ما الخضار تستوي على نار هادية رح أضيف عليهم نصف ملعقة من الكركم يلي رح تعطيها لون كتير حلو.
ومن بعد ما تستوي الخضار على الآخر رح أطحنهم كتير منيح بالهاند بلندر أو المطحنة اليدوية. وهيدي الصوص تبعيتنا صارت جاهزة. هيدي الطريقة المبتكرة اسمها كوفي بيالدي، وهي تعديل على صلصة الراتاتوي الأساسية يلي بتتكون من صلصة الطماطم، بس بصراحة أنا حسيتها أطيب. رح أضيف ملعقتين صغار من معجون الطماطم، حركن كلهم مع بعض، وهيك صلصتنا بتكون صارت جاهزة. شفتوا ما أسهلها وما أخدت وقت أبدا. ورح أفرد هالصلصة الطيبة بقلب الطبق يلي رح يدخل على الفرن، وتأكد إنها غطت الطبق تماما وبكمية وفيرة. وهلأ صار وقت صف الخضار بنفس الطريقة يلي استعملها ريمي بالفيلم. أنا عم بستعمل شريحة من البندورة، فوقها شريحة من البطاطا، فوقها شريحة من الجزر، وآخر شي شريحة من الكوسة. وبستمر بهيدي الطريقة لغاية ما غطي الطبق تماما بالخضار. وشوفوا هالنتيجة الرائعة يلي طلعت معنا بالآخر. طبعا لابد من رشة ملح صغيرة وشوي من زيت الزيتون فوق جميع الخضار. وطبعا مش رح ننسى الأعشاب المعطرة يلي حكينا عنها بالأول. عندي شوي من إكليل الجبل، شوي من الزعتر البري، وممكن تضيفوا أوراق من الريحان الطازج أو المرمية. ومن بعد ما أضفت الأعشاب رح غطي الطبق بورقة من الألومنيوم فويل، ودخله على فرن متوسط الحرارة لمدة بتتراوح بين 20 أو 25 دقيقة، أو لغاية ما الخضار تستوي تماما. طبعا الأعشاب على حرارة الفرن صارت أعشاب مجففة، مشان هيك أنا عم وزعها فوق الطبق بطريقة متساوية بهيدا الشكل. وشوفوا معي هالنتيجة الرائعة. طبق فعلا شكله كتير حلو وطعمته بعد أطيب. ما فيني كذب عليكم وقلكن انه ما اخد وقت، بس النتيجة فعلا مبهرة. وهلأ طبعا صار وقت الأكل. لتقديم الراتاتوي بنفس الطريقة يلي قدمها صديقنا ريمي بالفيلم، رح أوضع القليل من الكوفي بيالدي بقلب طبق، وصف الخضار فوقها، وزين الطبق بشوي من صلصة الطماطم بهيدي الطريقة. أنا فعلا بتمنى تجربوا الراتاتوي لأنها طريقة جديدة ومختلفة، ممكن تشجع ولادكم أنه يتناولوا الخضار بشكل أكتر. وما تنسوا إذا زبطت معي أكيد بتزبط معكم. تروني قريبا في فيديو جديد.